السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله، وسؤال هندسة، وهذا السؤال من المنيا. أوجد مساحة المستطيل الأحمر. معنا هنا في مجموعة من المساحات متواجدة، وهنا هتلاقي ان انت عندك المساحة من الاعلى على اليسار هنا 20 سنتيمتر مربع، وهنا 30 سنتيمتر مربع، وهنا 40 سنتيمتر مربع، وموجود عندي بعض الاطوال. عندك الطول هنا الجزء العلوي فوق 3 سنتيمتر، وهنا الجزء من هنا الجزء ده 4 سنتيمتر، وعندك في الاسفل الجزء ده 6 سنتيمتر. طيب المطلوب ايجاد مساحة المنطقة المظللة، وهذا مستطيل طبعا، مستطيل اللي باللون الاحمر. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، طبعا بجانب قائمة أخرى لشروحات الهندسة وأساسيات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا أنا هبتدي من الجزء العلوي على اليمين. هنا موجود معايا المساحة دي موجودة إن هي 30 سنتيمتر مربع، وطبعا دي مستطيل أيضا. هنا عندك هنا أحد الأبعاد هنا 4، لكن البعد ده غير معلوم تماما. البعد ده هنا هنسميه هنا إكس لأنه غير معلوم، وبالتالي أنت عندك المساحة 30، فتقدر توجد، وعندك طول موجود منه، وتقدر توجد الطول الآخر اللي هو عبارة عن ان انت توجد ايه الطول ده 30 لما تقسمها على الاربعة يطلع معاه 15 على الاتنين. يعني ازاي؟ يعني انت كان عندك الاربعة دي مضروبة في الاكس بتساوي ال30، فبالتالي انت عايز قيمة الاكس دي بتساوي ال30 على الاربعة، بتساوي لما تقسم فوق وتحت على الاتنين يطلع 15 على الاتنين. وممكن ان انا هجيبها بعشري، لكن هتقابلني بعض صعوبات. الاعداد العشرية هتقابلك، هتبقى مشكلة زي 20 على التلاتة، فهتلاقي فيه هنا في الكسور عشرية هتكبر. فانا على الافضل هسيبها بالشكل الاعتيادي، لان في اختصارات هتحصل سريعة. كمل معايا ان شاء الله. فبالتالي الاكس ده هتكون معايا 15 على الاتنين. نفس الشيء لو جينا ننزل للمستطيل اللي في الأسفل هنا 40، موجود ضلع هنا، فأقدر أجيب الضلع المتواجد هنا عبارة عن 40 هتقسمها لي على كام؟ على الستة. 40 على 6 اختصار فوق وتحت، هيكون الناتج معاك كام على الاتنين؟ يعني إذا هيكون 20 على كام؟ على الثلاثة. يعني هنا نكتبها هنا بالشكل ده 20 أهي على كام؟ على 3. ولو جينا ان احنا نطلع للجزء ده هتلاقي ان هو هيطلع نفس الشيء. الضلع اللي هنا هيكون عبارة عن 20 على كام؟ على الثلاثة. طبعا هنا الضلع ده لابد انه يساوي الضلع اللي في الاسفل، تمام؟ ونفس الشيء الضلع اللي هنا هيساوي الضلع اللي هنا. جميل جدا. فبالتالي انت عايز هنا توجد الضلع اللي في الاسفل ده عبارة عن ايه او بيساوي ايه. الضلع ده اقدر اجيبه ازاي؟ عبارة عن نجمع الثلاثة زائد ال15 على الاتنين ناقص مين؟ ناقص الستة دي، يدي لك الضلع اللي هنا. يعني هنا ادي 3 زائد 15 على الاتنين ناقص الستة هيدينا كام؟ هتلاحظ هنا حاجة، هنا 3 موجب ودين سالب، يعني اذا بتساوي ال15 على الاتنين ناقص كام؟ ناقص الثلاثة. يعني 15 للسهولة على الاتنين ناقص التلاتة دي ممكن تكتبها بصورة 6 على الاتنين، فأصبح معاك المقامات هنا متشابهة تمام. اطرح بالبسط يبقى هنا 9 على كام؟ على الاتنين. يعني الجزء ده عبارة عن 9 على الاتنين. أصبح معاك ناقص الجزء ده نحسبه عشان نقدر نوجد المساحة هنا. طيب نفس الشيء احنا متفقين ان المساحة او اقصد الطول هنا بيساوي الطول هنا. نفس الفكرة اللي عملناها في الضلع اللي في الأعلى هنا هتبقى نفس الفكرة. فبالتالي أنا عايز الضلع اللي موجود هنا يبقى عبارة عن كام؟ عبارة عن 4 زائد 20، 4 زائد 20 على 3 ناقص كام؟ 20 على 3. هتلاحظ إن هنا طبعا دي بالموجب ودي بالسالب، يعني إذا هتساوي كام؟ 4. يبقى الضلع ده أوجدته إن هو بيساوي ال4. جميل جدا.
وبرده كان ممكن بمجرد النظر هنا ده على طول دي الضلع ده بيساوي الضلع ده، لان كل ده متساويين مع بعض، يبقى الاربعه هي اللي ايه الناقصه ما بينهم، فبنكتبها مباشره بس دي للتوضيح. فاصبح معايا مساحة المظلل الاحمر اللي هو عبارة عن مستطيل بتساوي هنا الاربعة، نضرب البعدين، اربعة في كام؟ في 9 على الاتنين. طبعا بالاختصارات ده على الاتنين، هنا الناتج واحد وهنا اتنين، يعني اذا المساحة بتساوي 18 سنتيمتر مربع، وهذا هو المطلوب ايجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.